يا جماعة يا جماعة يا جماعة. هذيك راني بيا الطابليت شو طيب لي العشاء وتجيب لي العشاء. طيب تجيب لي العشاء يا شيرات ما قدرتش. هاي حبيبه هاي روضة كنت لي العشاء وتجيب لي يا قلق. قلت لك عليكم السلام. والله ما قدرت عباكي حكمتني وقت الفشله. حكمتني واحد الفشله والله ما قدرت، عيني مني تغمض. قلت لك هذا العراق وكي تشوفي فيه عريان، انا كي نعري لك في وجهك سمع بيك. انا كاع ما نسمعش بيك، كاع ما نسمعش بيك عمري. قلت لك حنا تعشينا حكمنا بلايصنا. نوضي قلت لك زاهينا في الكوزينة، والله ما قدرت يا اختي، والله ما قدرت. والله يا اختي ما قدرت. والله ما قدرت ربي سيدي، والله ماني من جبان نطيب. شو غربة كي واعرة جدا، شو كي تكوني مريضة ولا والله تبغي الغربة، تبغي عايلتك، والله تبغي امك حداك، تبغي والله لا عيد شي لا عيد. ايه قريت زوينة، تفكرت الزريعه ومشيتش الزريعه. مانيش قادرة عليك، ما قدرتش نقرا les commentaires تما اللي طلعوا بالخوف. قلت لك التعب يدور وكي سهرة الليل. سمحولي والله ما قدرت يا جماعة. دوك روحوا نتوما وديروا لي courage، راسي راه يدور. اما خيتي راسي والله كيما شريت قضياني كيما راه محطوط، والله لا راهو كلي محطوط، والله ما درت والو. المهم الكوزينة راهي نقية. ها بصح كي تريحي يا حبيبتي، ها واش تاكلي؟ تاكلي البعر، خاصك طيبي، خاصك طيبي يا اختي. حي قلت لك يا عمري شحال نحبك، ربي يخليك نيز. والله راسي راه ضارني، غير راسي غير راسي غير راسي راني فشلانه. والله ما قدرت يا البنات. هاكاك كي نغمض عينيا نحس بالراحة. شوف عينيك كي تغمضيهم تريحي. قلتلك هادي العين يا اختي، والله درت قران، درت كلشي، راسي راه طارني والله. لا اليوم شوفوا البارح واليوم والله ما حاسه روحي غاي، راسي دارني، حكمتني الفشله والله. نوض غير بالسيف، والله لا نوض غير بالسيف. شوفكم شي ولادي هكا يغيظوني كاع، والله ما نوض يا حبيبتي. قالت لك ربحت ترقدي في ال live، زعما غادي نحير فيك انا. ردتني عيني، ديني عيني normal، وراه problème. قالت لك بالك في الكورونا، بصح ماهوش، ما نظنش، parce que كورونا حكمتني déjà من قبل. كورونا اعراض تاعها صعب. ديروا ال j'aime البنات، ديروا ال j'aime، جمجمو. كورونا اعراض تاعها صعاب. كورونا حكمتني من قبل، حسبت روحي غادي نموت. قالت لك الله يحسن العون، شنو نديرو مسؤولية حبيبتي، مسؤولية اختي، اللي تخمي في كل شيء. مسؤولية يا اختي، خمي في حبوبه، خمي في الجرا، خمي في الدراري، خمي في الدار، شي سهلة والله، مسؤولية ما سهلة. دوك يجوني هادوك تاع انت بغيتي تجيبي الدراري faut assumer. انا ما انا كون انا نموت على الدراري، كون نبغي نروح نجيب دوك 7 نجيب 7. مشكلة ما نعطيكش، ني عيانه انا هكا، ني عيانه والله العظيم. كي نقعد نكومباري روحي بقبل والله كنت dynamique، درك قلبتني فشله جهتكم. ونشوف نساء كبارات عليا في l'âge وخفافات عليا في الخدمة، ما عرفت كاع شبيا انا، والله ما عرفت شبيا. ايه يمكن من السهرات. قلت لك ما كيش تاع الدار. هيا عليا. هيا عليا، انت ما كيش تاع الدار. ريجيم فاني مليح. نتوحم مع الكلاب. المرأة كي تتوحم مع كلب، مع من تتوحم يا اختي؟ لا وحم لا والو. قلت لك وحم، قلت لك انا ثلاثة وغارقة فيهم، باين نزيد نباصي روحي اختي. لا لا صاي اختي، الله يعطي اللي ما عندهاش. انا الحمد لله غير هادو ربي يخليهم لي برك. حسب الدراري ساهلين واقع، جيبي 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 كل عام ولدي واحد. مسؤولية الدراري اختي، جيبيهم قوميهم، جيبيهم تقرا les allocations تاع la CAF. شحال يديروا لك les allocations؟ يديروا لك والو. les allocations تاع كاع ولادك تعيشي بيهم غير انتي هنايا اختي. ماشي ساهله اختي، ماشي ساهله يا اختي، ما خصنيش. لا والله. Jamais شفت واحد داير live يرقد. والله راني باغية نوض نقضي، راني باغية نوض نقضي مانيش قادرة نوض. هي كتبتني فشلة. والله كتبتني فشلة حبيبتي. رقد شباب. انا واقيلا ما غادي ندير لا عشاء لا والو جماعة، راح نرقد بصح ولا نطروطا نطيب عشايا. سمعتو؟ جيعانة البنات، جوعت. كتك حد حسقي. والله لا راني عيانة، والله لا راني ميتة بالفشل وراني جيعانة. اسمعي قلتي خليتينا نوضي نوضي. شكرا ام اولادي، ربي يخليك وليداتك حبيبتي. Oui رياض، الحمد لله. ريم كان قرلو موراك وكبير، ما عنديش قرلو في الدار عمري. قلت لكم التطبيق اهو، ما عنديش قرلو في الدار البنات، والله ما عندي قرلويات في الدار. Par contre كاين رتيله بزاف، رتيله كاين دائما تخرج رتيله. انا خاف ما ديك رتيله الكبيرة تاع قرلويات ما عندناش، كاين رتيله. والله لا بغيت ندير حاجة خفيفة وما قدرتش، والله لا بغيت ندير حاجة خفيفة اليوم وما قدرتش، ما قدرتش كاع نوقف، فشلت. ما مشو الدار ولادي. الحمد لله والله الحمد لله. نضحك معاك عادي يا عمرو، عادي. قلت لك رتيله تجي من الوسخ نقي ما تخرج. يمكن حبيبتي يمكن، نتوما كاع نقيين حنا موسخين، معليش معليش. حبي هضري وعبري. قلت لكم انا ال live تاعي خرجي غدايدك، عايري من الغدوه كي تكرهي قولي لي عايري من الغدوه حبيبتي، من الغدوه عايري كي تكرهوا معاير. ايا قولوا لي. شي وحدة راكدة بيها بطابليتها. دخلت الطابلية باش نوض الاخر باش نطيب ما قدرتش. قلت لك هي نوضي تبخري، شو نبخر خلايا؟ قلت لك عيناي لا، وتقولها عيناي تبخروا. انا لو كانت تديني دروك عيني ما نفطرلكش normal حتى الصباح. والله راني فشلانه عييت. قلت لك ترقد فمها محلول، والله لا نرقد فمي محلول. والله ونيش انا بصح ترقد فمي محلول. على هذه قلت لكم انا كي نرقد ما نخمم حتى في واحد الريوق يسيل. والله نرقد لكم الريوق يسيل تلمولي ما نخممش الناس كي نرقد، فهمتي؟ والله نيشان اما لا وقال نيشان كانت غادي تديني عين. انا نرقد فمي محلول. قالت لك نوضي ديري frites omelette الصغير نتعشى على 12 وصاي نرقد شوية. والله يا البنات لا نرقد فمي محلول. واش نجيب؟ فهمت. يا خصني نحوس على كاشي تاع الراس. قالت لك بلا عشا رقدت اليوم فيها. لا نوض كاع طاق نطيب normal ماشي problème. كاع نوض على 1 تاع الصباح 2 تاع الصباح نوض نطيب عادي. خلايا كنزة ربي يخليك حبي، عندك عيني غير تدمع. طبعا شديتهم هما week-end ما كاش. والله لا عيني غير تدمع بالعيا. عندكم تاوبت لكم والله لا عيني دمعت. قلت لكم ماما جاتكم بزاف. إيه كاين اللي يرقد فمه مبلع، كاين اللي يتنفس بنيفه. يا جماعة انا مشيت تنين. انا نتنفس بفمي. كاين بزاف ناس يتنفسوا بنيفهم، ما نقدرش نتنفس بنيفي. نجرب حق الشاهي قمين من نيف، شو نحس روحي نولد هكا. انا نتنفس بفمي والله راني فشلانة يا بنات، والله ماني نقدر نربط حاجة. كاين بزاف اللي يقولك زعما الناس اللي يديروا لايفات ما يعياوش، زعما des robots. هيا غنبارطاجي معاكم كلش. تقول لك ولادها ما يبكوش، خليهم من يبكوا تسمعوا. خلي تسمعوا القباحه. كي نعيا partager معاكم هكا ماشي تشوفوني دائما ناشطة تقولوا هادي دائما ناشطة ما تريحش روبو. لا، انا تاني كيفكم نعيا ويجي نهارات تبان لي ما ندير والو، نفشل، يقعد تشوف غير بعينيا. اي غدوه لي نفطن ça y est نولي en forme، اياك شغل ما كان والو، نعاود نقضي من جديد. عاود يجي نهارات نفشل كيما هكا، يا ça y est كلشي نقيسه وخلي نقعد نشوف بعينيا كيف كيف. اما لا partage ن partager معاكم كلش، خاطر حنا صحاب les pages غير دينا شيعة برك، هاكا ن partager معاكم مليحة. وشينا عباكم لو راني مبدله مخده، كون رقدت مخده ما نقدرش نرقد عليها. انا اكثر كيف كان قلت فوقي محلول من صغري. فاتي انا تاني حبيبتي كون نوري لك واحد التصاور تاعي ملي كنت صغيرة تموتي بالضحك، نحطها لكم في story. والله لا عيني راهي تدمع. شهركي فهمت مدي مورا لي باينة فيك. انا عيانه نفشلانه حبيبتي، العيال عيا. مرحبا بك ماما اسلام، مرحبا بك. هاي كل حاشا يعينوا فيا خلايا. شي لامبورغيني راهي مقاريه عند الباب، ولا شي هليكوبتر غاي تجي ترفدني حبيبتي. انا كيف كيفكم البنات، انا عايشه كاع عيشتنا كاع كيف كيف، كاين اللي بغوا يزيدوا عليها وصاي، عيشتنا كاع كيف كيف حبيبتي. فهمتي على الناس تعاير اختي، انا تبان لي كي انا كي انت كي وحده اخرى عزيزتي، والله لا كاع كيف كيف عمري. غير ناس كدابين وصاي، كاين ناس ي partager و حياتهم عادية، وكاين ناس زايدين عليها برك، شغل tellement اللي زايدين عليها ما يقدروش يعيشوا حياة عادية، يمرضوا فهمتي. لو كان يعيشوا حياة عادية ما تطيقش عاديك، ما تلقاوهمش معاكم H24 وكاع، تلقاهم par exemple معاكم هكا 4 سوايع ولا 3 سوايع في النهار يا وصاي، وبعد يعاودوا يرجعوا لحياتهم العادية. لا حنا كاع كيف كيف حبيبتي، غير كاين ناس بسيطة كاين ناس زايدة عليها، هذه هي. حنا كاع كيف كيف اختي، انا كي نطيز ولا حاجة ما نديرهاش، انا قضياني راه مقيوسه ليا، شريتها ولا مزيان ما شريتش حاجة تاع فريجيدير ولا كلشي راه محطوط ليا، ما قدرتش اختي، ما قدرتش اختي رقي. اختي انا ما كان لا رقات لا والو، ما كان لا رقات لا والو. والله الا قالت لي ماما مسكينه، قالت لي بصح كي تقولي لي هكا زعما صاحبتي عيطت لي قالت لي نجيب لك راقي، بصح ماشي هنايا وين نسكن انا في département déplacée، والله قالت لي نجيبه لك وكاع مسكينه، قلت لها لا. والله يا البنات والله لا كرهت كل شيء. هذيك شوفوا هذيك الدموع، والله غير كرهت كل شيء يا لطيف. والله لا كل شيء راني كرهته البنات. درتو فوطو بصحتك حبيبتي، قاعد تحطيها عندك عادي يا عمري. قلت لك هذيك العين تفشل الواحد، واش ندير انا دروك؟ شنو ندير انا دروك؟ الانسان دروك باش ما يعينوش خاصة يعيش حياة ماشي حياته ولا شاه، خاصة يعيش مش عارف انايا يكذب على الناس بلي راه عايش غاية ولا شاه. والله يا لينا كي يهضر اختي تقول لي شوك دخل فيا شوك، كون جبرة ما يهضر ما والو. اختي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. Salut. يسلمك يا وجدكم. عيني هذه راه في هاد العين يتدمع. تقدري سورة البقرة. طلع لي قلت لك ما عندك يحسك c'est vrai c'est vrai حبيبه، c'est vrai نسيمة. C'est vrai حبيبتي. جينا غايشة راح كنت رقيتي وراجلك. هو normal، انا هو عادي. بدك تحس انس الساعة وريتها، روحي ال live اللي من قبل حبيبة شوفي. كون جا ولادي ما مشى هنا حبيبتي لينا الينا. ورميه بيت الراحة. الملح قيسه في تواليت، يا انا نديره في ال congélateur. والله ما على باليش الساعة ساعتي ديشارجات كلاتها. والله تأمنوا كون نجبر نخرج برا ما نرجعش. قلت لك معسكرية خانزة، معليش عمري معليش، قولي شوفي خاطرك، قولي راني تحكميني وانا moral تاعي طالع ماشي فشلانه، روحي قوليها لي دروك يعبرك، ما عنديش كاع الوقت ليك اختي. مساء انوار، ديري تبخيرة، اقرأي القرآن. والله لا عندي تبخيرة، عندي تاع العود هادي. كل واحد راه صابر كامل لله. يا أم خيتي راسي بيطرتك. الحمد لله كوكو شانيل. وانتي خليها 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 طارة، خليها تعاير حبيبة، خليها. شكرا نزف لي خوتي حاجة حلوة. ياه قلت لك روحي نحي لي لونتي فيلتر برك عمري. لا صاير صار البنات، ما قدرت والله ما قدرت، والله ما قدرت الشيرات سهرات صاير والله ما قدرت لهم. راح نعاود نرجع كيما كنت، نوض صباح بكري وليت نوض ونرقد، نوض ونرقد، نوض ونرقد، دخت. نولي نوض صباح بكري نوض الصباح بكري ان شاء الله، ونرجع روتيناتي، نسجل روتينات على اليوتيوب، نرجع لخدمتي جماعة. سمحت كاع في اليوتيوب والله سمحت فيه. يوتيوب يبقى خدمة جماعة، انا نخلص من اليوتيوب نرجع نخدم. والله لا الناس يروحوا يحوسوا على الدراهم وانا كشغل كاع ما على باليش والله، والله كاع سمحت فيه، كاع سمحت فيه. الناس كي تكون حاجة تدخل دراهم ما يروحوا يجروا من وراها، انا والله لا كاع سمحت فيه مسكين داك اليوتيوب. نعاود نرجع كيما كنت لليوتيوب نخدم. بالك فيه la gastro، ولدك راه يتقيا، بالك فيه la gastro ديال السبيطار. قلت لك حكمي يدك في راسك، قولي بسم الله 7 خطرات، وقولي اعوذ بالله اعوذ بالله وقدرته من شر ما اجد واحاذر 7 خطرات. والله غادي ندير النية ديال اليمنى. قلت لك حكمي يدك على راسك، قولي وحده، ديري يدي وحده. فاتي ديري يدي وحده، غادي ندير يدي وحده. عليكم الدموع، عليكم جدكم غير نتاو بالدموع طيحوا. قلت لك حكمي ايدك في راسك، قولي بسم الله 7 خطرات، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر 7 خطرات. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بالله وقدرته من شر ما، مش عارفة نقراها نيشان ولا لا، ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد أحاذر. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد أحاذر. درت حبيبتي. ما كيش هكذا والله ما عرفت يا اختي، راسي راه في يومين، راني في يومين هكا، والله لا راني في يومين هكا حبيبتي. السلام عليكم يا قرد تحسين صباح مساء. بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء وهو السميع العليم. ماشي في الارض غنكابتوريها، قعدت نكابتوري، راني كابتوريتها موجودة. شكرا شكرا حبيبة، قلت لك راح ترقينا. والله راني عيانة، خلايا بيت الشر. قلتلك ما لقيتش الرجال اللي يلموكم، نحوس على راجل عمري، لا عندك بوك ولا راجلك ولا بصح يكون عندها دراهم، الا عندها دراهم ما كاش مشكل. راني هنا حبيبتي، خليه غير يشوفني هكا في ال live، هي نجي ضره كاش مشكل قابله. جماعة على بالكم بهاد ال portable يزوم، قارع شنو نجيب portable اخر، قارع هذا ال portable يزومي وراه الايفون تاعي. حي عليا les AirPods ما عرفتش نقصهم تاني. وي ماما خالتي كي راني في الشارع، كي راني في الشارع. لا ديروش عليا، طفيت كاع الضو. ما غادي نكوبي ندير live بالاخرى. قالك روحي ترقدي ما تكيش غير على زواج. قلت كانوا اخلاق واه يكونوا اخلاق حبيبتي، يكونوا اخلاق عمري. غادي ندير live portable الزواج جماعة.